بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. معكم أستاذة بليل الحسيبة، أستاذة محاضرة جامعة الجزائر 3، كلية العلوم الاقتصادية وعلوم تجارية وعلوم تسيير. اليوم إن شاء الله أنا حنكمل السنة أولى المجموعة 5، المحاضرة الخاصة بالمتغيرات العشوائية المنقطعة. يعني هي نهضر على بوكو بلوس على التوزيعات الخاصة بالمتغير العشوائي المنقطع، نسميوها التوزيعات الاحتمالية المنقطعة. التوزيعات الاحتمالية المنقطعة. حنا كنا درت لكم ديجا واحد لا فيديو الاولى الخاصه بالتوزيع الطبيعي. دركا راني رايحه ندير لكم التوزيعات الاحتماليه المنقطعه. توزيع طبيعي خاص بالتوزيعات الاحتماليه المستمره المنقطعه، وهذا الدرس درتو. يعني راني رايحه برك نعاود نذكر ونوريكم كل توزيع كيفاش طبقوه. علاش؟ باسكو التوزيعات الاحتماليه المنقطعه درنا 3 توزيعات، وفي لي زيكزارسيس ما يقولكش واش من توزيعك رايح دير. دونك لازم الطالب يعرف على حسب لي دوني تاع ليكزارسيس واش من توزيع رايح يطبق. اذا هذا الدرس نعاودو نديرو في الاحصاء 2 هذا الاحتمالات. اذا عندنا توزيعات الاحتماليه المنقطعه، درنا التوزيع الثنائي، سميناها لا لوا دو بينوميال. التوزيع فوق الهندسي، هذا سميناه لوا hyper géométrique. ودرنا كذلك توزيع بواسون، هذه هي. راني رايحه نفرق لكم ما بين هاد التوزيعات، كل توزيع وقتاش طبقوه. معناتها انا حنديروا نتوما جدول، انا ما يكفينيش انا الطابلو باش ندير لكم كامل نكتبهم لكم، ممكن نكتبهم يجوا صغار، معناتها الطالب شغل يمل كي يقراهم. جو بريفير نكتب لكم كل واحد وقتاش طبقوه. وانتوما ديروا جدول وكل واحد ديروه في لاكاس تاعو. هنا نديروا لا لوا دو بينوميال، هنا لا لوا hyper géométrique، وهنا لا لوا تاع بواسون. هذه بواسون، هذا فوق الهندسي، وهذا التوزيع الثنائي. دوك انا كل وحده ندير لكم وقتاش نطبقوها. هكذا تبعوني بالعقل، باسكو لي زيكزارسيس درناهم. معناتها الطالب يعاود، فقط راني نعاود نفكر فيكم برك باش كل حاجه قريتوها ما تنسوهاش. وعلى بالي كي الهضره ديالي كي نهضر هكذا، سورتو كي تكون عندكم محاضره مستحيل تنساوها. بصح مع هاد الفتره اللي رانا عايشينها، والطالب كي ما يقراش فتره طويله ينسى كامل واش قرا. سي بوغ سا درت هاد لي فيديو باش الطالب ان شاء الله يا ربي ما ينساش كامل المكتسبات تاعو. اذا التوزيع الثنائي، تبعني مليح، لا لوا دو بينوميال. وقتاش نقولوا ان x suit la loi de binomial de paramètre np؟ وقتاش نقول ان x يتبع قانون التوزيع الثنائي بالمعلمات np؟ alors si p de x égale à x égale à cnx px qn moins x. سي بون. دونك انا هنايا اذا كانت هذه العلاقه عندي، معناتها نقول ان اكس يتبع قانون بينوميال دو بارامتر ان بي، حيث بي زائد كيو يساوي 1. يستلزم ان كيو هو 1 ناقص بي. هذه وحده. كذلك في ليكزارسيس كيفاش نعرفوا بلي رانا رايحين نطبقوا لا لوا دو بينوميال؟ نطبق قانون التوزيع
الثنائي إذا كانت المعطيات تاعنا كالتالي. أولا لازم تكون ان inférieur ou égal à 30 هكذا. لازم يكون البي entre 10% حتى ل 90%. معناتها يكون 0.1 0.2 حتى ل 0.99. معناتها البي تاعنا يكون كبير. سي بون. واش نقول هنا؟ اذا كان توفروا لي هذه، اذا كان توفروا لي نقول ان اكس سوي لا لوا دو بينوميال دو بارامتر ان بي، ونكتب القاعده تاعي. هذا ما كان. كذلك لا لوا دو بينوميال اذا كان كذلك، اذا كان كذلك السحب باعاده، اذا كان السحب باعاده كذلك اكس سوي لا لوا دو بينوميال دو بارامتر ان بي. نروحوا للمميزات العددية. المميزات العددية عندنا l'espérance égale à n fois p, la variance égale à n fois p fois q. هذا ما كان. هذا واش عندي؟ هادو هما لي كالكول دو بروبابيليتي تحسبوهم بهادو. هادي كومبينيزون نورمال كاع تعرفوا تحسبوها. ليسبيرونس ان فوا بي عندك الان وعندك البي، لا فاريونس عندك الان وعندك البي وعندك الكيو. معناتها ما كاش كاع مشكل. هذه خاصه بالتوزيع الثنائي. نروحوا للقانون الثاني، هذه تكتبوها في لاكاز الاولى. الو نروحوا للتوزيع الثاني. نروحوا للتوزيع الثاني. وكان درت ان بتي تابلو ما تشوفوش مليح، ولا غير سيت درتها من قبيله ومن بعد عاودت نحيتها. قلت سيغ ما يفهموهاش، ماشي ما يفهموهاش، تقرا تلقاو ديفيكولتي باش تحسبوا مالغري كو كلشي عندكم في الكاي. بصح انا نعرف ليتيديون يحب كلش واجد. معليش. التوزيع فوق الهندسي، هذه لا لوا ايبر جيومتريك. وقتاش نقولوا ان اكس سوي لا لوا ايبر جيومتريك دو بارامتر ان بي؟ شكون هو يهضر؟ شكون هي لا لوا؟ كي يكون عندي بي دو اكس ايكال اكس ايكال ا سي ان بي اكس، هادو ما كاع معطيات لي بارامتر يعطوهم لك. سي ان كيو ان موان اكس على سي ان. هذا ما كان. هذه كومبينيزون تحسبها توفيقه، هذه توفيقه وهذه توفيقه تحسبها. كيفاش تعرف روحك بلي راك جوست؟ كي دير هذا زائد هذا يساوي هذا، وكي دير هذا زائد هذا لازم يساوي هذا. هذا ما كان. راكم تشوفوا كي ندير ان بي زائد ان كيو، ان يخرج عامل مشترك، بي زائد كيو يساوي واحد، يقعد لك غير ان. وهذا اكس زائد ان ناقص اكس، اكس ناقص اكس تروح يقعد لنا غير ان. هذا ما كان. باش تعرف روحك بلي راك جوست، باش تعرف روحك بلي العلاقه تاعك راهي صحيحه، لازم هذا زائد هذا يساوي هذا، وهذا زائد هذا يساوي هذا. صح. وقتاش نطبقوا التوزيع فوق الهندسي؟ معطيات التوزيع فوق الهندسي هي نفس معطيات التوزيع الثنائي، بصح لازم يكون عندي هنا السحب بدون إعادة. نطبق هذا التوزيع إذا كان السحب بدون إعادة. هذا ما كان ونطبقه. ليسبيرونس توقع رياضي أو المتوسط، الوسط الحسابي كما حبيتو سموه، هو عبارة على ان فوا بي كيما في التوزيع الثنائي. لا فاريونس لا فاريونس قريب كيف هايديك ان فوا بي فوا كيو، ومن بعد فيها كلمة واحدة أخرى هي ان ناقص ان على ان ناقص واحد. هذا هو الفرق ما بيناتهم. سي بون. هذا التوزيع فوق الهندسي. نروحوا لتوزيع واحد آخر، هو توزيع بواسون. توزيع بواسون ماشي كامل كيما هما. توزيع بواسون عنده علاقة مع الزمن، دوك نقول لكم علاش. هاوليك توزيع بواسون. وقتاش نقولوا ان اكس سوي لا لوا دو بواسون دو بارامتر لامدا؟
لندا هذه وشنو هي؟ لندا هي معدل. معدل معناتها وسط حسابي، معناتها المتوسط، معناتها توقع رياضي. هذه كاع لندا يعطيك معدل. انا المعدل كيفاش نحسبه؟ سي لا سوم دو اكس سور ان. دونك جي بري اون كونسيديراسيون الزمن. دونك سي بور سا قلنا له علاقه مع الزمن. الوغ نقولوا بان اكس سوي لا لوا دو بواسون دو بارامتر لندا سي بي دو اكس ايغال ا اكس ايغال ا لندا اكس او بويسونس موان لندا سور اكس فاكتوريال. سي بون. لندا هذه ايغالا كوا؟ لندا سوا يعطيها لك يقول لك معدل، ولا ما عطاهالكش انت تحسبها. اذا اعطيت لندا سي بون، اذا اعطيت لك لندا اوكي سي بون. الا ما عطاهالكش سينو on va la calculer. كيفاش on va calculer لندا؟ لندا ايغال ا ان فوا بي. بصح وشنو هو الان وشنو هو بي؟ معناتها وقتاش دير لندا ايغال ان فوا بي؟ لي كونديسيون تاع الان والبي بلي كونديسيون هادوما ساشون كو ان لازم يكون سوبيريور ا 30 والبي يكون صغير. واش معناتها صغير؟ معناتها يكون اونتر 1% معناتها 1% حتى ل 9%، ولا ما كاش 1 بالألف حتى ل 9 بالألف. معناتها يكون صغير بزاف 0.001 0.0009 سي بون. دونك يكون صغير بزاف من هاد في هاد الانترفال هذايا. هنا اذا كان عندي هاد لي كونديسيون نقولوا سي ان il est supérieur à 30 et où le P صغير نقولوا ان x suit la loi de Poisson de paramètre lambda. Lambda égale à n fois P égale à l'espérance égale à la variance. هكذا. دونك لندا هذه هي ان فوا بي، هي نفسها التوقع الرياضي وهي نفسها التباين. معناتها لا لوا دو بواسون ما فيهاش كامل حاجه كبيره. لازم تعرف بك لندا وشنو هي. هذا دائما سي ليكسبونونسيال. دونك 2 فاصل 71 خليها بدلاله او صحيحه ماشي كاع مشكل. دونك الطالب ماشي كامل مشكل. دونك هنا راني درت لكم حوصلة أو مراجعة حول التوزيعات الاحتمالية المنقطعة. تطرقت للتوزيع الثنائي، توزيع فوق الهندسي وتوزيع بواسون، ودرت لكم لا ديفيرونس ما بيناتهم، ودرت لكم كل واحد فيهم وقتاش نطبقوه، المميزات العددية لكل واحد فيهم. ما عليكم برك غير تعاودوا لي زيكزارسيس اللي بعثناهم. وهاد المحاضرة نبعثها إلى السنة أولى المجموعة 5 إحصاء 2. يعني حتى بقية المجموعات ماشي كامل إشكال، مجموعة 6 مجموعة 8 ماشي كامل إشكال. يعني حتى الطلبة كاملة راهم ولادنا. دونك الطلبة ما عليهم غير يدوا هاد المحاضرات إن شاء الله، وتكون عليهم لا ريفيزيون يعني خفيفة. أي أسئلة اطرحوها ماشي مشكل، نجاوبكم عليها ماشي كاع مشكل. اذا كانت معكم الاستاذه بلي الحاسبه، استاذه محاضره جامعه الجزائر 3. ويعطيكم الصحه والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته، والى الملتقى ان شاء الله.